ها علاش الحفرة تنقول لكم خصكم ديما عام ونص، عامين، عام، طلع عليها، دير لها l'entretien. شتي فين تتوصل؟ شتي هادي الحفرة ديال الفيلا فيتكاب بعد ما رد لينا في la cour الاخر. هذا la cour ديال الدخلة، وكاين la cour اللي كاين ورا الفيلا، ولا الماء تيخرج من القرقاره، يعني طلع مني ولا تيطلع هذاك الشيء خضر وكحل، يعني راه الحفرة عامره. جينا للحفره نيشان، ملي جينا للحفره هانتوما كتشوفوا كي دايرة. شفتوا؟ ها انتوما كيما تنقولوا، ها انت تيلحق بنادم وتيزدي. علاش اخويا ما نديرش انا واحد الزدي هنا فيها كيما تنديرو boîte à injection؟ La boîte à injection راه خصها تكون هنا. وشو كي ولا هادشي دابا راه تضرب هذاك الخيط وما عرفناش شنو. ثلاثة ال branchements هادو زادين هنا، ثلاثة الخيوطه، ما عرفت منين نجيبهم. مشكلة ما دايرينش la boîte اصاحبي. هما الاخوان كيما قلنا راه la boîte à injection راه ضروريه. راك شفتوا هاد المشكل هذا اللي داروا هاد الشيء، هو اشنو هو اللي دار هاد المشكل هذا؟ هاد المشكل اخوتي هو مني هادي عمرات بال calcaire، شدها ال calcaire، هداك الشيء ديال الشحمه وهداك الشيء اللي يشد بحال هاد الشيء هو شدها، فهمتوا؟ دابا ملي شد هاد الشيء بقات تطلع في ال niveau ديال الماء، تطلع تطلع، لحقات لهادو ما فيهمش la boîte à injection، صافي طيح الضوء عليهم. البومبا خدامه، ها هي البومبا خدامه خدامه، هي كتجر في الكاياس، ولكن المشكل هو هذا. هذا راه مشكل يقدر يؤدي للناس يمشي مع الماء، يكون ماص ويمشي للدوش، واحد كيدوش ويضربو الضوء من القرقاره. ضمير مهني ما كاينش. شوية هي هادي راه فين زدينا ليها الضوء ديالها راه en marche. La boîte à injection كيفاش كتخدم؟ صافي كتزديها، كتشديها مزيان ب سميتو ديالها، ها هو كتسيي البومبا ديالك. هز اخويا داك البومبا واش خدامه، هز. صافي، يعني دابا تسودي بال chalumeau. وردوا هذاك البانيو، وردوا هذاك البانيو خويا.